هذا النص الي وهذا النص الي حسين، انا ما اعطيه. okay، نص الي نص الي. بلشنا انا ورحومي راح نسوي بيتزا. يلا هات. اول شخص علمني انه اسوي هاي البيتزا منو؟ رحمه. تبي اغني؟ رحمه سوت لي صواني ونص، بس مو تاكلين من نص ما. زين، حط جبن. لا، بس جبن. لا، ما بيها ايقاع حلو. لا، هاي. تحبين؟ احط وياك. ممكن توزعين فلفل مالتي؟ okay. هيجي هي وزعيهم. راح اخلي طماطم، تريدين طماطم ويا البيتزا؟ لا. I know. I know ما لها علاقة بالله.